صباح الخير خويا العالمي. اهلا وسهلا. كي داير سيدي؟ مزيان. تحية للمشاهدين ديالنا. مرحبا. ان شاء الله واحد عندي واحد الزواقاج ديالي على خدات جلابه قميص قفاط. اييه سي العالمي. تفضل معنا. كاين عام السي هذا، وهذا راه كما هذيك الزواقه الاولى اللي كنا صورنا راه سالس. دابا هذا منمر الزواقه ديالو صغيرة وفيه حتى هو deux faces. ها انت كما كتشوفوا معنا. نطلق هذا هو الاول كاع نشوفوه. اللي بغيتو راه كلكم تخدموا عليه. التوب ديالو دائما شهر رمضان المبارك ان شاء الله العواشر. التوب ديالو هو هذا خفيف. هنا face مغلوق، هادشي هادي face ديالو مفتوح فيه الكحل وال saumon، وانتم راه face اللي بغيتو تخدموا عليه كما كتشوفوا معايا هنا باين. وهادو اللوان اللي غنوريكم كلهم deux faces بحال هكا، يعني الوجه خدمي الوجه اللي بغيتو. نزل هذا هو الاول، هذا بالموف كذلك حتى هو دائما face. هذا درت مثلا هذا ال face هذا قبل خدمي بهذا الخضر اللي كيطلع لك زوين هنا بهذا bleu jean باش يجي زوين. الموف يعني بحال شي حاجة عادية، bleu jean قليل فيه خدميه bleu jean باش يخرج يجي كما كنقولوا عاطي اكثر. وهذا كذلك فيه ال saumon وال ciel، وهادو كما قلت لكم ان شاء الله يجي جليل قفيطون قميص العواشر ان شاء الله 27 او رمضان ان شاء الله كامل. التوب ديالو راه بارد، هذا خيط واحد، والثمن ان شاء الله 250 كما الفيديوهات الاولين. هذا موديل جديد عمرنا ما صورنا لاول مرة. اللوينات ديالو راه هما هادو. هذا كذلك تخدم بال saumon طلع غزال صراحة، يعني الا خدمتو بال ciel يعني كما كنقول لكم شي حاجة عادية، ولكن ال saumon يخرجوا اكثر. انا كنهضر معكم كخياط زائد مول التوب، يعني حنا كنخيطو تجربه في هادشي هذا. هذا كذلك حتى هو تديروا ال noir غزال قطيب ولا البرشمه نص تيري. وركزوا، كاين اللي كيديروا كاع بغيتو ديروه بلا عمارة كاع ما ديروش فيه العمارة كاع. كنشوف بزاف ديال الناس كيديروا دار كيقول لك واش نص تيري القطيب البرشمان الراندا الكروشي، ممكن هذا راه ديروه كاع بلا عمارة. حاولوا ديروا يعني كما كنقولوا غير الصمه شوية ديال الجرأة، يعني ممكن تخدموه شي حاجة اللي هي رومية غير في الصاله وصديفات بالثوب ديالو نيس، راه كيجي بحال شي كسوه يعني، او بحال المونطوات الرقاق يعني الصيفيين، كيجي داك الصداف هنا بالثوب ديالو كيتصايبوا. انا اللي كيخدم الرومي غيوريكم، انا بغيت نوصل لكم هذا، ولكن ما عرفتش يعني على شكل manteau خويا العالمي ولا une veste او قفيطه بلا عمار. اييه كيجيب ال col ديالو هنا، ال col داير أوفي، وكيجيب الصداف ديالو بالثوب ديالو نيت كيجي، وكيجي monté كله بالماكينه، كيجي غزال. يعني مش بالضرورة اللي ما باغاش دير يعني السفيفه والعقاد داكشي، او ما عندهاش مع هاد الخدمة البلدية، ممكن هاد الثوب هذا ولا التويبات اللي كندوزو لكم هما ديرهم بهذا الموديل اللي كنقول لكم دابا، كيجي زوين. وحتى الثمن ديالو غتقام عليكم اقتصادي وما غاديش يشد لك بزاف ديال الوقت عند الخياط، يعني بالزربه يقدر يوجد. العيالات تبارك الله عندهم من كيفاش يلبسوا، غير كما كنقولوا الزعامه اما ربما فكرة ما كيكونش عندهم كيفاش يخيطوا. وانا غادي نحط لكم عاوتاني فيديو واحد اخر ديال الموديلات مخيطين كيفاش تقدروا تخيطوا التوب ديالكم. الفيديو اللي حطيت الاول ديال الموديلات كيفاش تخيطوا، يعني الصراحة الناس بزاف عجبها الموديلات اللي حطيتهم تما مخيطين. وان شاء الله نحاول عاوتاني نعطيكم واحد الفيديو يكون فيه كاع الموديلات ديال الخياطة هذا الشهر هذا، دائما شهر رمضان ان شاء الله. هذا ما قلت بالنسبة للعباره اخويا العالمي، شحال العبار؟ العبار 2.5 على 2.5 ونص، الثمن 250 درهم، والتوصيل جميع المدن المغربية، كازا خارج كازا فين كنتي حتى اوروبا كاع. دابا غندوزو عاوتاني الموديل الثاني اللي هو العشاق ديال اللون الصيف اللي عنده او اكثرية اللي عندهم الحساسية مثلا ديال التوب، كيقول لك انا كنلبس غير الخيط او غير الحرير. هذا بالنسبة للصيف، هذا اختي الاولى، هذا راه ما كيشربش، خلينا ناكلو اللي كيتكمش ولا غادي يشرب لك. ها اختي ما يتكمش ما يشرب حتى شي حاجة كما كتشوفوا هنا. هذا بالتجربة كنخيطو في المحل ديالنا، يعني كل عام كنخدمو فيه. العبار دائما 2.5 على متر ونص، التوب ديالو طايح، ماشي كلنا اللي كنعرفو اللي كان في الاول داير بحال الباش، هذاك ما بقاش الناس كيخدمو بيه كما كنقولوا، داز الوقت ديالو. دابا هذا لونه شحال اللي هي خيط ورطبه زوينة، وما غادي يزنطك ما يقرصك ما والو. اللوينات ديالو كذلك هما هذا، هو تيلبس الزربه لون cassé marron، كاين ال noir ديالو حتى هو. هذا اختي ما ديري لا في مالو ما تبخريه ما حتى شي حاجة، يعني شنو نتخيط. كاين ال gris لونات مضاولين يهضروا فيهم جوج، وكاين لونات اخرين ما زيتمش. المهم ما صورت لكم كلشي، اللي بغى اللوان ديالو كاملين يدوز الارقام ديال الدراري والدريات، انا غادي نخليهم تما ما بغيتش حاجة توفيق. المهم الارقام اللي غادي نحط لكم تما تواصلوا معاهم يصوروا لكم كاع اللوان ديال هادو، حتى هادو حتى اللون اللي ما باش لك مزيان راه. الدراري الا تصورها يعني ديال او فيديو صغير ولا تشوف ديالك الا بغيتيه، وان شاء الله راه وصلك حتى عندك بالصحة والراحه. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون كما قلت لكم الموديلات مخيطين ديال شهر رمضان، باش تشوفوا كيفاش تقدروا تخيطوا التبيبات ديال الخياطه. يمكن تعطيني لكم الفيديو ديال الخياطة ان شاء الله في هاد السيمانه، ما غاديش هاد الايام القليلة هادي. موديل جديد وساهل بالنسبة للمسبين مع الخياطه. الصحة والراحة وتحية لكم كامل ومرحبا بكم.